صفر. ايوه انا لما بسمع اجانب بيتكلموا بفهمهم كويس بس ما بعرفش ارد عليهم. يعني انت لما اي حد اجنبي بيتكلم قدامك انت بتفهمه، يعني مثلا بتتفرج على موفي او فيلم فانت بتفهم الحاجات اللي بتتقال بس انت مش عارف ترد تقول ايه، فانت مثلا حاسس ان دي قله ثقه منك مثلا او اي مشكله او الكلام ده. طيب خليني اقول لك حاجه حلوه جدا، هو احنا بس بنتكلم مع الناس باللغه؟ لا، يعني انت متخيل انك انت فاهم الناس دي عشان هم بيتكلموا انجلش فانت فاهم الانجلش؟ لا، عايز تعرف انت فعلا فاهمهم عشان لغتهم بس. لو انت بتتفرج على فيلم كده اديله ظهر، يعني اسمع بس وبعد كده ارجع عيد المشهد تاني. لو فهمت او اللي انت فهمته وانت بتسمعه بس هو اللي انت شفته، مبروك انت كده فعلا بتفهم الناس بتتكلم انجلش، فانا اسقف لك، فانت مشكلتك حلها بسيط جدا. لكن انت ممكن تكون بتفهمهم عشان هما بيمثلوا صح او هما بيمثلوا كويس. يعني مثلا لو انا قلت لك جود مورنينج فانا مبسوط، لكن قلت لك جود مورنينج فانا حالتي غير الحاله اللي فاتت. قلت لك جود مورنينج الموضوع مختلف تماما. جود مورنينج ففي حاجه اسمها توم، حاجه اسمها انتونيشن، حاجه اسمها بودي لانجوج، في فيشل اكسبريشنز، في مصطلحات بنستخدمها، في حاجات كتير جدا. مش بس مش يعني ممكن فهمت حاجه؟ ما فهمتش، لكن على الاقل فهمت ان انا متعصب وبعد لك حاجات. فانت ممكن تكون فهمت ده من المشهد او فهمت البادي لانجوج بتاعتهم او فهمت تعبيرهم اصلا، لكن ما فهمتش اللي هم بيقولوه. فانت محتاج تسمع الاول بعد كده ترجع تقارن اللي انت سمعته باللي انت شفته. لو تمام اكتب لي ان فعلا انت بتفهم كويس وبتسمع كويس، ولكن المشكله عندك انك بقى ما عندكش ثقه في نفسك وتتكلم انجلش، نحلها بقى بطريقه ثانيه. بس كده، سلام.